بسم الله الرحمن الرحيم. المقابلة بعض الناس بانت بلي فضيحة وغالي معسكر يتغلب علينا. عندهم حق في جهة وما عندهمش حق في جهة. اللي احنا رانا في تحضير، حاولنا في الاسبوع هذا نربحوا الايام اللي ما جاوش فيهم اللاعبين، اللي هو الاسبوع اللي فات، ولكن اعتبروها مقابله تحضير، entraînement، ولكن تعطينا نظره على المستوى اللي راه عندنا احنا، تعطينا نظره على يعني الجو اللي راه في الفريق. بعض اللاعبين، مش كلشي، بعض اللاعبين ما راهمش متحملين المسؤولية تاعهم، ما راهمش عارفين مصير البلاد هذه، مصير الفريق بين يديهم. نظن بلي حسابيا كاين 24 نقطة 24 اللي تنجم تطيح، مازال الحال، ولكن ماشي في هذا الجو اللي احنا فيه. لازم جو اخر قوي، الناس تخدم والناس تجي تحضر والمسيرين يوقفوا معنا. ان شاء الله ماشي هذا ولا.